السلام عليكم، شلونكم؟ سويت بشاميل، اكيد من الوصفات اللي كلش احبها. سويتها هاليوم بطريقة كلش سهلة وبسيطة. مقادير وتفاصيل حتكون مكتوبة اسفل الفيديو. ضفت شغلات وقللت شغلات حسب الرغبة. حمست بصلة بشوية زيت وخليت عليها صدر دجاج مثروم او مثروم شرائح، وبعدها خليت طماطاية مثرومة، ممكن تخلون فلفل اخضر، وخليت معجون وملح وبهارات، واخر شي مي، وعفتها تتسبك وخليتها على جهة. مي وملح وشوية زيت فار خليت عليه معكرونة إلى أن استوت تماما. هنا سويت الصوص مالتها، سويتها بطريقة سهلة، انه خليت الحليب وخليت عليه الطحين وخلطته كلش زين. اخر شي خليت الزبدة وخليت شوية ملح وفلفل أبيض. يعني هالمرة أني ما حمست الطحين، لا، سويتها بطريقة كلش أسهل وما تتعقد، ونفس النتيجة، طعم كلش طيب. هسه راح اسوي الطبقات. طبعا انا سويتها بالدجاج لانه بالبيت ما يحبوها باللحم، وتقدرون تضيفون قلت فلفل اخضر. طبعا هذه الحشوة ترهم انه تكون للحمة بعجين همينة او حشوة فطاير. تشوفون الطبقات اللي سويتها، وخليت عليها جبن موزاريلا وخليتها بفرن الى ان استوت. تقدرون تشغلون الفوق بالجوا سوا، بس اتمنى تجربوها وتعجبكم.